بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. متتبعي قناة محاكاة الطيران العربي، مرحبا بكم في فيديو جديد. واليوم رانا في تونس ورانا في ولاية باجة التونسية. نرحبوا بالمشتركين الجدد اللي دخلوا معنا في القناة، نقول لهم مرحبا بكم ونشكركم على التواصل. القناة هذه رانا دايرين زيارات لبعض الأماكن، خاصة الجزائرية والتونسية، الناس اللي راهم يتبعوا فينا ونشكرهم بزاف. اليوم رانا في مدينة باجة bien sûr. ان شاء الله بعد الزيارات هادو غادي القناة هذه ان شاء الله غادي تولي دير les navigations، نديرو رحلات جوية، نعرفوا بعض الطائرات، نعرفوا بالملاحة الجوية، نعرفوا بعض المعدات اللي تستعملهم l'aviation، الطائرات. ان شاء الله تكون ما نقولوش تعليمية وإنما تكون تعريفية بمجال الجو، بمجال الطيران وبمجال الملاحة. ما نطولش عليكم، خليكم دروك مع مدينة باجة التونسية، ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو واحد آخر وفي بلاصة واحدة أخرى إن شاء الله.